أولا، ندعوكم للاشتراك في قناة مهاجرون حول العالم ليصلك كل جديد. في موضوع جديد اليوم حول كيفية الحصول على الجنسية الأمريكية. إن اكتساب الجنسية الأمريكية يمكن أن يوفر العديد من الفرص لمقيمين في الولايات المتحدة الأمريكية، ومن بينها الوصول إلى جواز سفر الولايات المتحدة والحق في التصويت في الانتخابات العامة والحماية من الترحيل. ومع ذلك يتطلب التحول إلى مواطن أمريكي بضع خطوات، بدءا من إثبات أهليتك للإيداع وبصمات الأصابع وحضور المقابلة واجتياز اختبارات معرفتك باللغة الإنجليزية والمدارس المدنية الأمريكية وحضور حفل اليمين. أولا، الخطوة الأولى معرفة ما إذا كنت مؤهلا. السؤال الأول هو ما إذا كنت لديك بطاقة خضراء أمريكية أو إقامة دائمة قانونية. مع استثناءات قليلة للغاية، يجب عليك الحصول على البطاقة الخضراء قبل أن تصبح مؤهلا للتقدم بطلب للحصول على الجنسية. لذلك إذا لم تصل إلى هذه النقطة بعد، فتعرف على أهليتك من خلال قراءة الأهلية للحصول على البطاقة الخضراء الأمريكية. بصفتك مقيما شرعيا دائما، يجب أن تستوفي متطلبات إضافية لكي تكون مؤهلا للحصول على الجنسية الأمريكية. تتعلق هذه بمدة الزمنية التي قضيتها في الولايات المتحدة كصاحب البطاقة الخضراء، وشخصيتك الأخلاقية الجيدة، وقدرتك على اجتياز اختبارات اللغة الإنجليزية، وعلى تاريخ الولايات المتحدة وحكومتها. الخطوة الثانية، التغلب على العوائق أمام عدم أهليتك. قد تكتشف أنك لست مؤهلا لأن تصبح مواطنا في الوقت الحالي. ربما لا يمكنك إظهار شخصية أخلاقية جيدة لأنك ارتكبت جريمة صغيرة، على الرغم من أنها ليست كبيرة بما يكفي لجعلك عرضة للترحيل. أو ربما قمت بكسر استمرارية إقامتك من خلال تواجدك خارج الولايات المتحدة لمدة طويلة. قد يكون مجرد الانتظار لفترة أطول يجعلك مؤهلا للحصول على الجنسية، أو قد تحتاج إلى اتخاذ خطوات أخرى لجعلك مؤهلا. الخطوة الثالثة، ملف آن 400 USCIS فورم. بمجرد إثبات أهليتك تحتاج إلى تقديم بعض الأوراق مع خدمات الجنسية والهجرة الأمريكية USCIS وتعبئة الفورم آن 400. اعتبارا من 2017 يكلف ثمن التأشيرة التجنيس حوالي 725، بالإضافة إلى رسم بيولوجي بقيمة $85. ستحتاج إلى إرفاق نسخة من بطاقتك الخضراء بمجرد قبول طلب اشتراكك. سيتم إرسال موعد لطباعة البصمات والقياسات الحيوية بالبريد. الخطوة الرابعة، الحصول على بصمات الأصابع لمعالجة طلبك. يجب إجراء فحص الخلفية. سيتم إعطاؤك موعدا وعنوانا للمكتب المحلي حيث سيتم أخذ بصماتك. سيتم تشغيل بصمات أصابعك من خلال مكتب التحقيقات الفيدرالي FBI لفحص الخلفية. الخطوة الخامسة، حضور مقابلة مواطنة بعد أخذ البصمات. يجب أن تتلقى موعدا وعنوانا للمقابلة مع أحد ضباط USCIS. خلال هذه المقابلة سيختبر الضابط رقم الفورم آن 400 ويؤكد إجابتك على جميع الأسئلة. سيختبر الموظف أيضا معرفتك باللغة الإنجليزية والمدارس المدنية الأمريكية للمساعدة في التحضير. الخطوة السادسة، حضور حفل اليمين. إذا تمت الموافقة عليك أثناء مقابلتك أو بعدها بقليل، تهانينا لك، لكنك لست مواطنا حتى الآن. ستتم دعوتك لحضور حفل عام كبير، والذي ستحصل فيه أنت والآخرين على القسم الذين تحلفون به بالولاء للولايات المتحدة الأمريكية. بعد ذلك سيتم منحك شهادة التجنس تظهر أنك مواطن أمريكي. إذا أتممت كل هذه الخطوات فتهانينا لك، قد أصبحت مواطنا أمريكيا. شكرا لكم كثيرا على المشاهدة وحسن الإصغاء. كنتم مع قناة مهاجرون حول العالم. لا تنسوا متابعتنا على القناة لمزيد من الفيديوهات، ونراكم في حلقة مقبلة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.